صباح الخير ان كان صباحا، ومساء الخير ان كان مساء. طبعا وصلت ميزة جديدة للسناب اسمها ميزة السلحوف المتسلحف. شلون ميزة السلحوف المتسلحف؟ يعني هاي الميزه، انت قاعد بمكان وفاتح هاي الميزه، راح تجيك اضافه، راح تطلع يم الناس كلها. يعني اذا شفت لك وحده هيك بعيده، قبل تضيفها. اذا هاي الميزه، راح تقول: شنو هاي؟ من ضافني؟ هاي مين ضافني؟ قولها: والله شفت انت قريبه على السناب مالتي، فانت اكيد. شنو هاي الميزه؟ ما طلعتوا لنا اياها؟ بس والله ميزة حلوه. يعني وين قاعد؟ كيف وين قاعد؟ ادور من يمي بالمريخ اضيفه قبل فول. والله ميزة راح يا الميزة بعد ما متوفرة لكل المستخدمين السناب. طبعا اول شيء يعطوها للحسابات الموثقه، اول شيء ينطوها للحسابات الموثقه، وبعدين يعطوها للناس العامية عود، وتتوزع شوي شوي وبتنتشر. يعني تقدر تطفيها وتقدر تشغلها بنفس الوقت. يعني قاعد بمطعم، طبعا المطعم شفت لك طبعا الميزه، شوفها هاي. يعني هسه ما الميزة الثانية اسميها ميزة خراب البيوت. يعني اذا تحكي ويا حبيبتك، ويا خطيبتك، ويا مرتك، ويا ايقونه، هاي الايقونه يعني من تدوس عليها، شنو انت وين الطب؟ يعني طبعا انت وحبيبتك او خطيبتك راح.